السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، فكما سمعتم من أستاذنا وأخينا الأستاذ الدكتور، وكما ستسمعون مني بإذن الله تعالى، فإننا نطالعكم الليلة بفكر غير نمطي، فكر إسلامي غير نمطي، ليس كذلك الفكر الذي ملئت به مجلدات الكتب أو حتى الذي يدرس كثير منه في أروقة الدراسة النظامية، فهو فكر غير نمطي. والحقيقة أنها مجازفة كبرى منا، لكن لا علينا، يعني طالما بدأنا فلا مجال للتراجع. مسألة الأستاذ الدكتور غزل غزلا، سآخذ طرفا من غزله لأنسج عليه في مسألة معينة، وبعدها أتكلم عن مسألة الخلافة الإسلامية وموقف الإسلام من المرتد. الحقيقة أن المادية في الإسلام معتبرة اعتبارا كبيرا، بينما بحيث كانت دليلا في كثير من الأحيان على وجوب عقيدة نحو الله سبحانه وتعالى. ففي سورة النحل أفاضت آياتها الكريمة إفاضة كبيرة في عرض مفردات المادية، بدءا من خلق الإنسان وخلق الأنعام وخلق الشجر وخلق النجوم وخلق البحار، وكانت النتيجة وكأنها نتيجة مستخلصة من مقدمة. قال بعدها: أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وتمضي الآيات بعد ذلك لتعرض مفردات أخرى من مفردات الكائنات المادية، ينتهي بعدها القول قوله تعالى: ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. فالجزء الأول انتهى بحقيقة أن الله هو الخالق، والجزء الثاني بعد المفردات المادية في الفقرة المقبلة انتهت إلى أن الله تعالى واجب العبادة دون غيره من المعبودات. فليس الإسلام تجردا خالصا يرفض المادية، ولا يسمح أبدا برفض المادية رفضا خالصا. هذه يعني أردت أن أبدأ بها على سبيل يعني تداعي الأفكار، يعني أو تداعي المسائل. أما مسألة الخلافة الإسلامية، فالواقع أيها الإخوة أن الخلافة أو نظام الحكم عند الأديان كلها نظاما مجتمعيا حرا. لم يفرض الله تعالى على أهل دين من الأديان اتخاذ نظام في الحكم محدد، لكن القاسم المشترك الأعظم بين كافة نظم الحكم لأهل كل الأديان هو العدل. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل.
ومن قبل ذلك قال لأهل الكتب السابقة وكتبنا، أو هذا في التوراة والإنجيل، وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص. هذا هو الذي عنيت به الأديان. كانت عناية الأديان تامة وخالصة بقضية العدل. فلم يجد مثلا الدين الذي نزل على موسى عليه السلام، لم يجد بأسا أبدا أن يكون لأهل هذا الدين ملوك، بل الله تعالى هو الذي نصبه. يقول تعالى: ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. هذه آية. وقال تعالى عن بلقيس ملكة سبأ، وقد أرسل الله إليها سيدنا سليمان بعدما دله الهدهد على مكانها، قال: إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. لم يقلها سليمان من مملكتها. وهكذا نظام الحكم بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم كان نظاما مختارا بتوجه مجتمعي لم يفرضه الله تعالى على رسوله صلى الله عليه وسلم، ولم يفرضه رسول الله صلى الله عليه وسلم على المجتمع في المدينة ولا المجتمع في مكة. صحيح أن التاريخ قال أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يحكم الدولة، هذا اختيار مجتمعي. وبعده صلى الله عليه وسلم كان الخلفاء الأربعة وهم حكام عاديون. صحيح أنهم كانوا عدول، وصحيح أنهم كانوا صالحين، لكن لا ينبغي في الواقع، وده بقى الكلام اللي هيبقى السجن، لا ينبغي أن نبالغ في تقديرهم ولا في تقديسهم. هم عدول ما أمكنهم العدل، وهم صالحون ما أمكنهم الصلاح. أما أنهم خلفاء راشدون هذا وصف مجتمعي أيضا. فلما انتقل الرسول صلى الله عليه وسلم إلى جوار ربه تشاور ماذا نسمي، وخلي بالكم كمان إن هم زي غيرهم من الناس اللي ترشحوا للحكم دار بينهم خلافات برضه، ودار بينهم نزاع. ومؤتمر بني سقيفة لما ترجعوا لكتب التاريخ هتلاقوا المهاجرين والأنصار اختلفوا، وكادت تدور بينهم الحروب، كانت تدور بينهم الحرب والخلاف مع سيدنا علي ومع غيره من الصحابة. ولا زال حتى الآن الشيعة ينظرون إلى بقية الخلفاء لأنهم اغتصبوا الخلافة من سيدنا علي. يعني كانوا برضه ناس جرى عليهم في هذا الأمر ما جرى على غيرهم من نزاع على السلطة. يعني ما كانوش بالصورة المقدسة اللي احنا أو اللي بيحاولوا يفهموها لنا الناس العلماء، يعني مشايخنا، يعني الله يجزيهم خير. فقالوا نسمي حتى في مؤتمر بني سقيفة قالوا ايه؟ الأنصار قالوا منا الوزير، منا الأمير ومنكم الوزير. قالوا لا ما ينفعش. طب نعمل أميرين. قالوا لا ما ينفعش. امال ايه يا جماعة؟ سيدنا عمر قال لسيدنا أبو بكر أمد يدك أبايع، فبايع عمر فبايعته الايه؟ بقية المؤتمرين. نقول خلص بقى. يعني خلصنا العملية دي. ودي الحقيقة روايات تاريخية لا أرى لها قداسة، فأن يخالف فيها من يخالف وليوافق فيها. أنا ضد الدفاع عن روايات التاريخ، لأن روايات التاريخ
ليس من رواية أبدا تتضمن حجة ترجحها أو تحمل على قبولها. هي رواية في أول أمر وآخره، هي رواية تاريخية. فقالوا إيه؟ أمال نسمي الخليفة إيه؟ قالوا خليفة رسول الله. كانوا ينادوا سيدنا أبو بكر يا خليفة رسول الله. توفي سيدنا أبو بكر يا سيدنا عمر، قالوا يا خليفة رسول الله. الله، العنوان طول، ده ما ينفعش كده. جه سيدنا عثمان قال يا خليفة رسول الله. ايه ده الشغلانة؟ قالوا لا، بسميه أمير المؤمنين بس. وده في الحقيقة هذا التحقيق التاريخي يجعلنا ننظر إلى النص المزعوم المدعى على رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي عضوا عليها بالنواجذ. هذا يا إخوة مصطلح سياسي لم يكن أبدا في عصر الرسول صلى الله عليه وسلم. وبعدها بعد ما انتهى الأربع خلفاء جه سيدنا معاوية بقى وقال كله يتاخر، احنا الحكام وما فيش الا انا وبني أمية، وأخذ البيعة من أهل الشام وأجبر بقي الولايات على البيعة، ومش بس كده وعلى ابن يزيد كمان. فيه بقى كلام حقيقي غاية في الخطورة. بنسمع حروب الردة. حروب الردة حاسين معانا؟ كلنا ما سمعناش حروب الردة حروب الردة هي رواية تاريخية أخذها علماء الفقه وأسسوا عليها أحكاما شرعية. كانت بين فريقين من الناس، بين سيدنا أبو بكر وبين فريقين من الناس. الناس قالوا والله احنا مش هنكمل في الحكاية دي، واحنا مش هنؤمن بالدين ده، يعني مش هنكمل الإيمان بالدين ده. وناس تانيين قالوا لا، الزكاة دي احنا معلش يعني مش هندفعها. وكان سيدنا محمد ياخدها لكن مش هنديها لأبو بكر. فادعي أن أبا بكر قاتل الفريقين: الفريق الذي أراد الخروج عن الإسلام، والفريق الذي منع أداء الزكاة لسيدنا أبو بكر. خلي بالكم ما منعش أداء الزكاة للفقراء والمصارف الثمانية اللي القرآن قال عليها. ده هو كل اللي قال احنا مش هنديها لأبو بكر. طب هل هذا يستحق القتال؟ أنا يعني من على سبيل حسن الظن أنا هكذب الرواية وهقول ان سيدنا ابو بكر لم يجبر الناس على على دفع زكاه، ولم يجبر الناس على حاجه من الاثنين: يا اما اني ارفض الروايه، يا اما ان اغلط سيدنا ابو بكر. ما قداميش مفر، بس قبول الروايه دي مش هقبلها، وقبول هذا الحكم مش هقبله. فعندي رد الرواية أو تخطئة الحاكم أفضل بكثير جدا من قبول هذه الرواية ليتأسس عليها حكم شرعي خطير جدا